Hello les filles، ارواحوا معايا تشوفوا les achats تاوعي من ال cosmétique. كي تشوفوا هذا ال sachet تعرفوا بلي فيه les produits اللي تحبهم وانا ثاني كنحبهم bien sûr. Alors شريت le gel douche تاع Fluxcare، ريحته تهبل، جبت تاع الرمان، وثاني جبت le shampoing تاع Fluxcare. هذا surtout لي دايرين les soins البروتين ولا لي صابغين شعرهم، وثاني sans sulfate البنات، ولازم تجيبوا معاه le masque et le après-shampoing. هذا deux en un، فيه le masque فيه le après-shampoing، ينحي لكم les chutes ويخليكم شعركم يبرق. بلا ما ننساو le gommage تاع Dermactive، هذا هايل البنات تهبال، شريتو ينحي لكم l'acné، ينحي لكم les points noirs، ينحي لكم يعني ينظف لكم وجهكم. بلا ما نساو le brume تاع Fluxcare يا البنات، هذا هايل بزاف، يريح ريحه les fruits، الانتعاش، fraîche، حاجة تاع الصيف، حاجة تاع خرجات، اشروه وما تندموش يا البنات. وثاني جبت le derma roller، هذه باش ندير فيها les masques ولا les gommages لل visage تاعي وتيدغاتي لي bien bien، يعني c'est efficace، وشروها هايلة بزاف. وجينا mon coup de cœur اللي هو gommage magique. هذا البنات هبلت عليه باش نشريه، هايل بزاف. شوفوا la couleur تاعو jaune ال purple، هايل بزاف يا البنات، و la texture تاعو ما عندي ما نقول لكم، تحسوه معمر بالسكر، تقوميو به كي تكونوا في la douche، وثاني يدغاتي لكم la peau تاعكم، ما عندي ما نقول لكم. شوفوا كي درتو في يدي كيفاش يدغاتي، هايل الهبال، وريحته ما عندي ما نقول لكم. هذا اللي شريتو تاع les fruits البنات، هايل بزاف، اشروه وما تندموش. وتاني جبت la crème hydratante تاع مينياس، هضروا عليها بزاف alors حبيت نتستيها. انا جبت تاع l'orange فيه ال vitamine C، وهذه crème de nuit يعني ديروها في الليل. وكما تعرفوا رانا في الصيف، alors جبت l'huile de bronzage هكا باش la peau تاعنا تبرونزا وتكون عندنا la peau شابه في الصيف، هايلة بزاف يا البنات. Alors خلي لي abonner و like وقولوا لي شنو ندير لكم autre vidéo. بقاو على خير.